بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم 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 رب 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 هذه الدعوة التامة هذه الدعوة التامة هذه الدعوة التامة هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة والصلاة القائمة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة آت محمدا الوسيلة آت محمدا الوسيلة والفضيلة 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 والدرجة الرفيعة والدرجة الرفيعة والدرجة الرفيعة وبعثه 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 مقاما محمودا الذي مقاما محمودا الذي مقاما محمودا الذي وعدته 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 وارزقنا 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 شفاعته شفاعته يوم القيامة يوم القيامة إنك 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 لا تخلف الميعاد لا تخلف الميعاد لا تخلف الميعاد